والسلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا في صحة جيده. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم مليكة، ومرحبا بكم والف مرحبا. وجيت نشكر اليوم المتابعات ديالي، شكرا على التعليق ديالكم الزوينه، شكرا لكم يا اغلى متابعين، الله يحفظكم والله يسهل عليكم. ايوا كما كتشوفوا اليوم المتابعين، اليوم الصدقة ديال الرجال ان شاء الله يا ربي. غنبدا بالقران المتابعين اللي غنسبقوا لهاد الدار ان شاء الله، غنديروا صدقه ويجيو الطلبة وغيقراو وتجمع العائلة والخوت، ومرحبا بهم والف مرحبا. ودابا تبارك الله فرشنا كلشي قديناه، الصالون ديالنا كمل، ال séjour كمل. واش غنقول لكم، كلشي هو هذاك المتابعين. مرحبا بكم والف مرحبا. يعجبكم هادشي؟ هانتوما الصالون ديالي صافي كمل تبارك الله ما شاء الله. هانتوما خصني غير واحد جوج طبالي راه غير ينشفوا، راه دفعتهم صايبهم ليا النجار، غير ينشفوا غنجيبهم. وتا الطلامط ديال خويا حميد جاوني فنين المتابعين، السناق جبتهم. المهم كلشي هو هذاك. الصنادق نيت نفس النقش نتاع لا نفس النقش نتاع نقشه وحده. لا تبارك الله على هذا النجار. لا النجار يعطيه الصحة. دابا غير نشد، دابا نحط لكم النمرة، بزاف ديال الناس طلبوا لي النمرة ديالو، غادي نحط لكم ان شاء الله النمرة. وهادو انا les nappes غادي نديرهم لهاد الطبالي اللي غيكونوا هنا، حيت غنديروا 3 الطبالي في هاد الصالون ان شاء الله اللي غنديروا. ايوا كما كتشوفوا نتوما كلشي هو هذاك، درنا شوية ديكور هنا شوية هنا. دابا المهم تولنا البيت، هذا هو الاهم. البيت متوله واخا ما درناش داك البريستيج وماليني، المهم متول والله العظيم. الا جبت الطلامط ديال خويا وهنايا دار الفرماجات راه درنا لهم غير التلميطه وقديناها انا وسنة تبارك الله، كلشي متول كلشي هو هذاك. شوفوا كلشي على التاويل، الشيء اللي عرف يتول واخا تكون عنده غير الزربيه ديال 260 ولا غير كاشة كحلة، تعرفي تقاديها. الحاجة هي اللي تكون غير نقية، الشيء تكون الحاجة نقية، هذا هو الاهم. تبارك الله تعالى سنة كلشي نقي، كلشي كتموت على النقاوه، كلشي ضرباتو كيشعل. او فرشات ليا الموكيط هنايا المتابعين. هنا سنة هادو ملي كتولا نابات ديال الطبلة انا ما نجيبوهم. هنا واحد الموكيط راه كان الفوق المتتبعين، الموكيط عندنا قديم ما كناش فرشناه في ديك الدار حيت هو كبير، لا جديد غير ما عمرنا فرشناه حيت كان في ديك الدار كبيرة وكان هنايا ما جاناش، وماشي ما جاناش راه قطعنا واحد الطرف، كنا قطعنا منه واحد الطرف وكنت دايرة في الحقيقة الفاض ما غنبيعوه ما عندنا ما نديرو به. دابا راه طويناه من هنايا. المهم يهز غير شوية، المهم بعدا يهز لينا غير رجلين غدا من الناس، حيت كاين اللي ما كيحاولش كيدخل حتى زعما كيدخلوا، كاين اللي ما كيحاولش. لا كلشي يجي والمتابعين كلشي يجي لهنايا سنة كلشي هو بانطوفتي تبارك الله ما شاء الله. شوفي شي صابونه بنتي ربي هنا كلشي متول. ها نتوما شوفوا تبارك الله الدروج كلشي بدا كيشعل من التحت للفوق. ها نتوما تبارك وحدينا. المتتبعين كنقول لهم واش واحد فيكم يهبط بصندالتو، واش واحد فيكم يهبط بصندالتو. غنسدو الباب صافي اللي جات طلع الفوق حتى الليل ان شاء الله يا ربي، حيت كاين عندنا وليدات صغار. لا الدراري حنا عرفتي اللي عنده الدراري الصغار الله يدير ليه النار العوين. وهذا ال séjour بلاتي راه فيه واحد المفاجاة، بلاتي نكمل باش نجي نوريك. جاتني واحد الهدية فرحانة بها، راه المعلم كيصايبها. تبارك الله هاد الدار هادي مرزقه، والله الا مرزقه، يا الدار اللي مرزقه يا مليكة اللي مرزقه. الدار فاش كنا سنة والله الا مرزقه، حتى الدار تبارك الله مرزقه. وشكرا للحباب اللي جاو عندي، شكرا للحباب اللي كبروا بيا، شكرا المهم لخواتاتي وخوتي ومينا وبنتها لوستي، وشكرا لهم كاملين الناس اللي واقفين معايا، الله يجعل ربي يوقف معاهم. وتنشكر تا سعيد وحسو راجل حادة وراجل مينا واقفين معايا منين دخلت هاد الدار، ما دخلت لا معلم لا الدار لا حتى واحد في الحقيقة، كلشي ركبوا ليا التريات، صايبوا ليا الدواء، وصايبوا ليا البولات، صايبوا ليا النقاصات. الحمد لله الله يجعل ربي يفرحهم. وقلت لسعيد شتي اش غدير سعيد واحد فرش راسي لو واخا التلفازه خاسرة غير علقات الدار البلاصة هو تبان شوية ياك سنة. حيتاش كانوا فيها حيت كانت déjà مركبة، ما عرفت شكون يخسرها. déjà مركبة تخسرات صافي. المهم قلت ليه غير المهم غير نشدوها بعدا شدوها. ايوا المهم كتشوفوا المتابعين ديالي التوجه ديالي حتى هي شريت لها بيجامه واخا جاتها يحيى حتى فركستو علينا. اييه ومهم المتابعين ديالي وتفركسات حتى هي شوية، قلت لكم قارية ولا ماشي مشكل، غتمشي تقرا وتخرج. ودابا غادي ندخل ان شاء الله للكوزينه. حتى الكوزينة تبارك الله سنة. كلشي هو هذاك، كلشي ربي ما كاينش. شوفوا انا ما كنشقاش، انا كنخرج نتسخر اليوم غير من برا، يلا قديت مع سنة شوية في الصالون وصافي. ايوا دابا ان شاء الله المتابعين ديالي، الحلوة اللي كنت قلت لكم غادي وجدتها للفيساره، وجدتها للمناسبه ديالي والتحضيرات ديال المناسبة ديالي. مهم فرحنا بريوسنا وفرحنا بدارنا وفرحنا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ودابا ان شاء الله غادي نصايبو الحلوه، نصايبو كلينيكس هنايا ديال اليدين. جيبي نسيمة داك الكاوكاو واللوز والتمر، ديك الطاسه البيضاء باش نحطو عاوتاني التمر نحطو. مهم الرجال المتابعين، انا كيعجبني نصايب صدقه الرجال في الحقيقه، حتى العيالات، واني الرجال حيت في هذا القران وهذا خصنا نحطو لهم التقاو. كبروا بهم. نكبروا بهم، الله يجعل ربي يكبر بينا، ياك؟ الله يجعل ربي يكبر آمين. بينا. يا ربي. ومرحبا بالجامعة المتابعين، الجيران ديالي الجداد واخا ما كنعرفهمش. عيطت غير على هاد الجاره اللي قدامي، قلت لها اجي، انا ما كنعرف انا حتى واحد في الجيران، اجي عيطي لي على الرجال والعيالات. ومرحبا بهم والف مرحبا، ومرحبا حتى بالعائلة ديالي اللي جا عندي، مرحبا به. وان شاء الله راه كنوعدكم دابا ندير عاوتاني صدقه، ان شاء الله ندير حفلة كبيرة عاوتاني لصحاب القنوات. غير دابا هاد الحفلة اللي درتها المتابعين، الدخلة ديال الدار ديالي، حيت انا ما كنتش مساليه باش ندير الدخله، كنت مرونة في الروينه ديال الشباكيه وهذا راكم عارفين، وقلت غندير هاد الصدقة بالقران وهذا ونفرحوا بريوسنا ونفرح مع العائلة باش ندير عاوتاني ان شاء الله. صحاب القنوات بعاد، كاينين الناس اللي بعاد وكيقراو وليداتهم، وقلت حتى لشي عطله هذا فاش يبغيو يجيو ان شاء الله غادي نجمعهم عاوتاني هما في واحد النهار وان شاء الله وندير لهم داكشي حتى هما بالشطيح والرديح وهذا. دابا المتابعين درنا غير القران، ودابا ان شاء الله غادي نوجدوا معكم. وبغيت نقول لكم المتابعين، واحد صحاب العائلة، كاينه العائلة اللي ما كتبغيش تبان، وصحاب القنوات ما كيعرفوش واش كيبانوا، كلشي كيشدوا كيصوروا داكشي. باش قررت غندير هاد الصدقة بوحدهم باش نهار يكونوا ان شاء الله صحاب القنوات ما تكونش العائله، يكونوا غير خواتاتي خويا وصافي، ما نخافش منهم. خواتاتي واخا يبانوا واخا يشدوهم شي حد ما عنديش مشكل، وما الا مشات العائلة تشد اللي ما كيبغيوش يبانوا، كاينين الرجال اللي خدامين، كاينين الناس اللي خدامين. ودابا الجيران دابا وما يمكنش نقول للناس ما تصوروش، ما نخلي الناس ياخذوا راحتهم يجلسوا. الناس تاخذ راحتها وصحاب القنوات عاوتاني ياخذوا راحتهم. لا لا، شوف، انا خصيصا بغيت ندير المناسبة ديال صحاب القنوات بوحدها، غندير العائلة بوحدها، هادشي اللي قلت ندير. ودابا ان شاء الله غادي نبداو. سنة منين غنبداو؟ نحطوا بعدا الحلاوة ولا نحطوا؟ هو غير اللي باش ما بديتي يا مليكه. واحد الزيت نسيمة، راه الزيت عاود ندوزو، غنعمرو لهم الطباصل مزيان سنه. وغادي مرحبا بحميد، ها هو جاي، مرحبا بك، ربي كي جيتك حميد. الله ينورك، الله ينورك. اجي تسلم عليا اخويا حميد، اجي اجي، كي جيتك؟ واش هادشي هو هذاك؟ المهم ما نحشمش بك. الله يعطيك الصحة. ياك؟ الله يعطيك الصحة، الله. قيمت في الكرسي ده هاد قيمت حميد، قيمت تعود ما غاتخير يا زنيني، ما بركة ما راح ها. بس جوادي. جوادي، ياك؟ اييه. المهم نسرش الحاج يرقازن يرقازن كي خاص نتخاوت كي خاص. المهم نسرت جوهن كنت قرانت ولا اني لا تدي انت عاويها نسي ادعونا كي كنت فاطمه. انتي. حتى انتيا شوفي وحده ريتاج، هذه القديمة هذه صافي، ماشي مشكل. قديمة ديال العيد. لا، ديال العيد غير بقات من العيد. ماشي شحال الحلوة حمز حبايس. الله يعطيك الخير. ما مين تبدا؟ ايوا ثلاث طياب ثلاث السكا، ايوا غروم تبدي خطفه خفو غروم قدام يا نغرف حميد. قدا ياك؟ لا، شحال من المهم كاين اللي خفه خمسة الطبالي ركازان، ايوا بلا. نو ديريت صافي. باش تاخذ ميكا. مي كان نوع لا سوخالوس. لا وزار ياك. لا، الجوزار. واحد السوق. واش غتهضر هذيك شوية من؟ لا لا، غتنا الله حسو ضروري هذيك الصباح. يا دو تميت قداس. غاز. ايوا حمدي ربي كاع تميت قداس يا حيانه. فهمتي شي واحد ما تنحسو. وهنا البنات عندي الكرافطه هنايا، قلت علاش ما نزيدش الرجالة كتعجبهم هاد الحلاوة هادي، غادي نزيد لهم. نحطها لهم. نزوقوا الطباصل. نزوقوا الطباصل. المهم شوف، شتي الرجال والله ما فيهمش المشكل. حنا العيالات شوية اللي فينا المشكل. ما باش فينا الهضرة حنا العيالات. فينا حنا الهضرة العيالات كنخلو. كاينه ملي كتشي رجال والله. كنحلو طاسات الحلوة بلاتي نشوفوا الشكيلات. انا راه ال domaine ديالي ضروري خصني نشوف الشكيلات. كاين شي وحدين شنو دارت ما دارت والو، شحال من شكل دارت، ايوا ما زوينة شي واقع صحا، ايوا دايرة. الله يهدينا حنا العيالات بزاف فينا ديال كيدير داكشي علاش قد. voilà، كل واحد كيدير داكشي علاش قد. دابا جوج طباصل غندوروهم، عمرتهم مزيان البنات. ايوا الزوق مازال غنحطو لهم، نزيدو شوية سلام وخلي شي بلاصة للكرافطه. علقتي ساعتك داكشي. خصنا نمشي نجيب واحد ثلاثة د les vis ونديرو من هنا. اجي نوريك. شنو سنة؟ وانت راه تبارك الله كلشي الطباصل عامرين. هما هادوك ياك؟ ما الله يوصلتي كل حاجة. عاوتاني العيالات وقيلا غنديرو كل شكل في الطبسيل ياك؟ اللي بغيتي. كل شكل في لا الطبسيل. ما نديرو جوج كل بزاف كل شكل في الطبسيل. خصو يجي نطلعو نتغداوش. يا تودي عاد بقى كدا يفرق. يلا جو هادشي حتى يداد يا ويش الحاج غاد جو تشات كنيولي. قلت ليك بزاف نديرو كل طبسيل بوحدو. المهم اللي بان لك. بحال المرة اللي فاتت درنا، واش كنتي درتي الحلوة درنا ميت بحال هكا، كل شكل بوحدو، قطعتي تصوير كل شكل بوحدو. وهنايا المتابعين ديالنا غنحطو التقاوت ديالنا. خلطي خلطي شوية. لا غادي ضروري غادي. حنا كنصاوبو تقاوت المتتبعين، كنصاوبو كلينيكس، ماشي تا اللي العادة نبقاو جيب انت كلينيكس جيب انت كلينيكس صافي. ما شديتش السربايه المتابعين حيت المتابعين. تبارك الله قادين بريوسنا. قادين بريوسنا المتابعين ديالنا. والله الا جا دابا خويا حميد، يا حميد غنجيب واحد جوج سربايه، قال لي لا ويلي على تجيبي السربايه وحنا كاينين وحنا الدراري وهذا وصافي فينا خير. تبارك الله هاد الدراري باقيين صغار قادرين يتسخروا. ايوا الله يكمل علينا بخير وعلى خير. امين يا ربي. وهنايا جلس كلشي حمرتو على يدي، كلشي وصلتو للعالمي كلشي. ندير اللوز الوسطى سنايا. ديري اللوز، الله ينا في الرجال. لا الرجال غنتهلا فيهم، حتى العيالات نتهلا فيهم، ولكن هادشي كي الرجال يقراو القران ويتجمعوا على هادشي. يردنا في غادي نحط لهم التميرات ندورهم زين. ايوا الحمد لله كل المهم حنا درنا داكشي اللي قدينا عليه. درت اكثر من داكشي اللي قديت عليه. ايوا المهم المتتبعين كنقول لها مليكة جيبي شي حاجة، تقول لي وا قتلتيني. صافي صافي خوا. جيبي مليكة هذه قتلتيني، جيبي هذه. قتلتني، جيبي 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 جيبي. وراكي دايرة واش ما دايراش؟ دايرة دايرة، اللهم ديري شي حاجة مقاده. هاكي نحطوها سي شعور ما داكشي كي شعور دابا. وراه غير من الجناب. المهم درت دابا غير 4، الا كان ولا نزيدو التبسيط الخامس. زيدي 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 جوج كاع حيت حبسي. الا جاو اكثر من ديك الساعة نصاوبو كلشي راه موجود. حسبي. مولات السكر قريب التمر المتابع. التمر خصها غير شي لوزه ولا شي كركعه من داخلها. ايوا لوزه صاحبتي، ها تعمريها الراس. راسي. ايوا الله يعطينا الصحة. المهم المتابعين ديالنا داكشي علاش قديت راني درتو. الله يقبل، الله يتقبل منا ومنكم المتابعين. ما بينا نفرحوا شوية. لا ما نكذبش عليكم، راني فرحانة بالدار والله العظيم الا فرحانة. ربي رزقني بهاد الدار هادي خصني والله يسهل عليك اختي، يعطيك صحتك. امين. حتى انا نكبر بالناس اللي جاو عندي، اللي جاو يباركوا لي، وتا شوية القران كيعجبني القران. شوفي حنا سنة حتى حميد دابا من الجمعة الفايته جاب واحد 4 طلبه ولا 5، دار الغدا، دار القران في الدار. ماشي بالضرورة تعمري. ماشي ضروري عيط على الناس، جا قال لنا اما جي عاونيني، اجي عاونيني. ديما نتوما كتمشيو، ماشي بالضرورة ديما يجمع عليه الناس. صافي هادشي اللي كاين المتابعين ديالي، راك حديده ديالي كتوقفي. ايوا من بعد ما صوبنا الطباسل، ها نتوما شوفونا واش حادقين ولا ما حادقينش، ولا ما تلوي هذاك. ها نتوما ها الشكيلات الحلوة اللي كانت شاركت معكم مليكة، ها les sablés، ها المحتجبه، هاد المحتجبه المتتبعين هي اللي ولات دابا tendance عاود، ها الكرافاطه، ها البهله. ها نتوما شوفوا المتتبعين البهله كيفاش ها طلعت واعرة. كلشي تحلات. كلشي. وتا هاد الصابلي يا مليكة واعر، هاد الصابلي رائع، هاد الصابلي هذا كلشي كيموت على هاد الصابلي. كيموتوا عليه الناس المتابعين. ايوا المهم حنايا المهم المتابعين ديالي غتاخدي ليا انا شي تصويره معاها. صافي ماشي. يلا صافي. البنات غادي ندوزو السلوفان الطباصل ديالنا. كاينين الدراري الصغار اللي جايين ينقوا، اللي جايين ينقوا، وبلا الدراري الصغار صافي غنطيح شي دبانه. غنتلفونا نسيم شو واحد كيصور. شوفي هذا سيما شكون اللي كتعيط. خلينا دابا سنة الكيسان والبراد الربايح. صافي نيتو نطلعوا الفوق دابا، صافي ما بقى ما يدار لتحت. الطيابه ديالنا فين وصلات؟ الطيابه ديالنا فين وصلات؟ ايوا المهم المهم راه العائلة راه كتجي. سمعت دابا صونيت شي واحد، شي صوت طالع مع الدروج. ومرحبا باللي جا، مرحبا مرحبا. نصليو على النبي ونقولوا واحد الصلاة، عاونيني، صلاة سلام على رسول الله، إلى جا إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجلال. شكون هذا؟ والو زهره وغاك متفاخرين معاونين والو، ها يخامو متفاخرين معاونين والو زهره. يا حيانا هاي هاي خرج يا هاي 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 هاتي غير كندير شي cadeau. ياك ياه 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 ياه. السلام عليكم. عليكم السلام. هانية. لاباس غير. لاباس اخالتي. ياك تيودي تبع دار cadeau. ليش المتتبعين؟ لا بلاتي ما خلي المرة تعطي التحية بعدا. خليت عطيت تحيات. تحية للمشاهدين الرحمن ديال لاباس غير مثلا وعلى تمنياتي جرمان برنا بالراحة ان شاء الله 8 ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ايوا زهره، ايوا طلبت زهره قلت لها شكون اللي غايدير لك سكسو؟ زهره غايقينا. مرحبا. غايقينا في التال كتقنو، واخا كتقنو حدا ولكن كيعجبني الكسكسو ديال لاله زهره. ايوا المهم لا الشارع ولا تمنيا غادي غادي يعجبني. المهم يجيوني ان شاء الله. الضياف اللي غيجيو عندي راه كيتفرجوا فيا، الطعام زهره اللي غديروا الا كان خايب زهره كنجيب زهره. شوف اني قاعدين انت ايوا خام، ايوا خام تخسيت، ايوا خام تقرعات زكزاوت، ايوا خام زاغي اغي كما غادي ديال وين فولاس. مثلا تشوار نفولس صبيت موت. ما يا ربي تشوار تشوار كيما يستفوكا بعدا ولا ماذا ستفوكا ماذا؟ شوف لا بيت غادي بيت الثعر. ايوا كي جاك اخالتي زهره هادشي اللي وجدنا. بارك الله عليكم. ايوا شتي. المهم هادي بارك الله عليكم. انت تزهره خلق الحلوة يا ركازن صافي يدوروا قصريان زكارو. امين ان شاء الله. جاو فيسخر ان شاء الله. امين. وانتم تقبليني. افتك البطاينه سيدي رقم النم. والله تقدر ربي بلادي يلا خدش خير. امين. شوف المتابعين الكادو اللي جابت لي زهره. ايه شتي انت خالك تجبر خير. واو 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 واو. ايوا شتي. المتابعين ديالي الكادو اللي جابت لي زهره كان في الحقيقة خسر لي هاد الضو هذا، راه كنصور بلا ضو بزاف. كتقولوا لي عندك التصوير ناقص، وعطيته للزهير ولد خويا صايبوا ليا، عطاه لواحد صاحبو صايبو. ايوا دابا هو عاد ردوا ليا. ايوا دابا غادي نبدا مع نبدا معكم ان شاء الله التصوير. ناقص سيدي انا سيمانه ناقص لي الضو. دابا الضو مع الضو ما غاديش يبان. لا لا ناقص لي شوية الضو، كنتغداو فيه قبل نجهد. سيرت. يمكن. وديري يتشرجا نسيمة ان شاء الله باش غادي نصور بهاد الضو ديالي. خاوي جاسيت. ديما راه جاتي حمانه فانا هذا مشكل تفضل بعدا كلشي هادي سيديات. كلشي هادي سيديات. هذا انا ديال ربي رزق السحوري غرنم. ان شاء الله حتى الغدا عاوتاني باش نبداو معكم التحضيرات ديال العيالات. كلشي داكشي اللي درنا ان شاء الله غادي نبينوه لكم. يلا تغداو راه حطات. يلا المتابعين ديالنا بقاو معنا نشوفوا الطيبة عاوتاني. سلام على رسول الله الى جا سيدنا محمد الله معاه جاه علي. غيقولوا الناس اللي كاينين في البلاد كتزغط بوحدها. حتى الجيران راه ما مولفينش هادشي. فاش كنا في الدار لتحت اللي كنا خالقينها هنايا راه. شوفوا المتابعين الجيران ديالي القديم الجداد دابا هادشي اللي كندير انا صلا وصلا والنشاط دايم. راكم كتعرفوا القنوات الناس كيبغيو شوية ديال النشاط وكيبغيو شوية ديال هاد المرة راه ما درناش النشاط بزاف. ان شاء الله الصداقة مازال الحفلة نتاع القنوات غنبلبلوها يا زهره ان شاء الله. عاد ناوي حميج انا ديال كل الصالون هذا يجي الصالون هذا ان شاء الله. دابا ما كنتش دا صالون زهره. تبارك الله يا زيد. نعم تبارك الله. مي جات تنمطر. تنمطر حميده يا زرت تبارك الله. ما تبارك الله فيكم. الله يبارك فيك خالتي. العقبة ان شاء الله لولدك باش يرزق ان شاء الله يا ربي. العقبة غير ما ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله والله الا مرحبا. انا ندير باش نرزقي زين. امين امين يا ربي امين امين يا ربي. الله يسهل على كل واحد. كيدخلوا المتابعين العائلة راه بدات كتدخل. مرحبا بهم مرحبا بهم والف مرحبا. يلا الله يعطيك الصحة يا حياة، الله يعطيك الصحة. العقبة ليك تانتي ان شاء الله. الله يفرحك، الله يجيب لك شي رزق تانتي ان شاء الله. ديري شي دويره لوليداتك. ايوا شوفوا المتابعين شتي اللمة ديال الحباب ما كاينش بحالها والله. الا لمه الحباب وريدي ما كان متابعين هذا يمون غير لا ديما دايما غير ما ايوا المهم بقاو معنا حتى نطلعوا على الطيابه نشوفوا شنو دارت. حتى السكر ملي خاصها دروس تنصبر تدو زهره. شوفوا المتابعين بعد ما حضرنا وجدنا داكشي الحلاوي وهذا وطلعنا نشوفوا الطيابه شنو دارت. تبارك الله الدجاج طاب المتابعين. الله يعطيك الصحة خالتي، حد الريحة ما شاء الله عطية حتى لتحت ياك. الله الا عطا الريحة. وخذي لي شي تصويره مع هذا مع الطبلة ديال الدجاجة سنة. انت الاناقة والدجاج. ها انتم ايوا التغميره ديال حتى راها لي كتغمر التغميره المتابعين راه كتغمر. ايوا اللحمة راه كتنقصوا زهره هنايا الطعام تبارك الله الحولي كتنقص زهره تبارك الله. حميد يسلمك سبحان الله خير الله يكبر به. ايوا صافي دابا المتابعين ديالنا الطعام غادي تنصب ليه زهره. هاد الشربه كيسمين صابنا زهره ماذا طعامي مرغان يبين ما سميتش غا كبير دي سوفان. يلا زري تقيه ايوا ما تنتفض ما يتعاون بعاوني. ايوا المهم المتابعين التحضيرات غاديين في الطريق تبارك الله ما شاء الله. وراه الدجاج راه صابين هما هادوك. وتا الجو تبارك الله واعر. انا كيحمقني عندك هاد السطح هذا ملكه والله الا السطح هذا رائع تبارك الله. شوفوا هذا المنظر. انا فاش كنتقلق المتابعين ولا كيطلع ليا هذا كنجي كنطل كاين هنا كنفاجئ والله الا كيتفاجئ ليا عقلي والله العظيم. هانتوما الدراري وجوج تيرينات انا اللي كان واحد ال terrain. والبارح واخا كانت الشتا كانوا الدراري تبارك الله الدراري كيلعبوا ولكن كيسخنوا وتبارك الله. شوفي الربيع دابا ان شاء الله غير غتفوت هاد المناسبة هذه غنبقاو نخرجوا نديروا شي خرجه، نديروا ليه نمشيو نديروا كاسكروط. انا غدير الكيكه، انا غندير بغرير، يعني ما غتعمر القهوة حد غدير الملوي هذه. المهم كل واحد غيدير نخرجوا نفوجوا شوية. لا نخرجوا نفوجوا شوية ونشاركوا معاهم. غنوعدكم نشارك معكم شي فيديو في الطبيعة. يا سلام. ومرحبا بكم المتابعين، ونتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على هاد الفيديوهات ديالي وتقبلوا على العائلة ديالي، على مالين داري. قولوا لي كي جاتكم ملكه بهاد البيجامه الابيض اليوم، اللبس الابيض اليوم، الصدقة ديال المتابعين. ما غاديش نبقى فاش يبقاو يدخلوا الرجال وهذا غادي نلبس شي حاجة طويلة، ايوا باش ما نكذبش عليكم. انا دابا غير العائلة، غير خوتك اللي غير كاينين. العائلة، غير خوتي اللي كاينين دابا. ان شاء الله دابا غادي ان شاء الله نشارك معكم فيديو ديال الليل، شوية ديال القران، شوية ديال هذا التحضيرات ديال ال dessert، الحطان ديال هذا، المهم كلشي غنشاركو معكم. ومرحبا بكم والف مرحبا المتابعين ديالي. وصافي وقيلا غادي نهودو، سنبقاو لنا كيسان. كيسان. لا ما تمشيو فين حتى نشارك معكم الهدية اللي جات. لا. جاك شي cadeau عاود؟ ما شفتوش انا والله ما شفتو. واعر عاوتاني. بصح. فرحني cadeau واعر المتابعين. oui، بصح. غنشاركو معكم ان شاء الله باش نجبد السطح القادوس. كاين كلشي كيتغسل هنا، كلشي كاين هنا. لا مقومه تبارك الله هاد الدار. لا مفهومه النظام كما قلنا لكم. شحال كيعجبني الدروج والصورة صراحة والله العظيم كنت كنموت على الدروج، واس حتى جاب ليا ربي الدروج واس. حيدي بانطوفتك مليكة، ما تدخليش. لا راني مسحتها وغادي نمسحها وغندوز بها. انا البانطوفه ديالنا صاحبتي يلاه غير جديدة، عندها كاينه الزبال ديال الخلخال، الخلخال دابا من بعد. طيب بلاتي نشعل هاد الضوء راه ناقصه الاضاءة. يلا سنة مهم خلي بلا ديك المفاجاة تيكملها سعيد عاد نبين. غادي نجيب السلوم، نجبد البلاطويات. وتكملي السلوفه الحلوة لا ديالك. درت. درتيه؟ واش حابني انا ما شفتكش. ها درت السلوفان، هو السلوفان صافي. كنقلب غير على شي زيف صافي. فاطمة فين مشات فاطمة؟ كانت كتغدى معنا في ما عرفت كي تروجت. ما يمكنش فاطمة تجلس والضياف كاينين. يا ربي السلامة. حسيت لها بلاتي غادي نطلع. انا دابا غادي المرحبا ديالو. حيت حنايا هنايا الشلوح راه ما كان ضروري ما كنعمروش الاتاي للرجال. ضروري خصهم اتاي يعمروا. متابعين حنا هنايا ضروري الفقهاء يعمروا اتاي، ضروري الفقهاء هنا كيعمروا اتاي. عمرو لهمش، حنا ما كيقبلوش كيعمروا ريوسهم. تما هرسي واحد البسات واحد السلكون السكر هنايا، السكر عطا الله السكر اللي جا كاين. حنا راه كنعمرو غير بالياجور، والله الا كنديرو حنا الياجور كيعجبني انا داك الياجور في الحقيقة. ما تبقايش هرس هرس. وانا كاع ما كنشرب السكر، كنبقى تعدي انا كاع نشري السكر والله نشري تا يدخلهم. هذا سنة غادي نديرو ها البراد نجيب الصينية. فين هي الصينية الكبيرة؟ ها هي الصينية الكبيرة. قلتي يا ماما قبيلة كون جابتها لك. ها؟ قلتي لها كون جابت لك دوك الصينية ديال الربايع. ماشي مشكل، غندير البراد هنايا وندير الكيسان. فين هي الطابيه؟ ما عرفنا وما قلبت الكاس غير وحده. باش ما يخسروش. والله غير الكاس. هادو ما شفتنيش منهم. ايوا صافي دابا كنصوني على نعيمه تجيب لنا هادو مالي وغتجاوب. يا ملكه. هانتوما جبت هادي كان عندي فيها العاق والماك وهذا باش نمسكو هادشي على خير. خلاص غنمسكوهم ونديرهم كل حاجة نديرهم بلاصتها. هانتوما الماك، جبت كيسان ديال الماء، جبت كيسان ديال اتاي، جبت المهم كلشي يكون واجد دابا. كلشي واجد، راه كنقول ما عندناش الموع ديال هادشي كلشي اولي كاين. انا ما عندكش الماء. لا والله الا كلشي كاين الحمد لله. المهم هذا هو هادشي ديالنا راه مغطينا. التحضيرات ديال الصدقة ديالنا اللي ان شاء غير الله للرجال. غير للرجال. نتسناو ان شاء الله التحضيرات اللي غيكونوا ان شاء الله من مورا الرجال يا ربي شي حاجة يا سلام. عاوتاني بحال شوفي ما كنديرش جوجيات في هذا، بحال انا الفريكو واخا ما خصوش تقلب الفريكو عندنا ما نديرو. دابا نحط هادشي خلاص غندير الطبالي لهيه، غادي ندوز الماء السخون لهاد البراد وصافي نحط الصواني ديالاتي صافي. المهم المتابعين ديالنا هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا. عطيوني التعليق المزيانين، عطيوني مهم اش غنقول لكم، عاونوا ملكه المتتبعين، عاونوا. نتوما غتعرفوا اش غاد الا عجبكم الفيديو عطيونا فيه تعاليق زوينين، ما عجبكمش خلاص ما عندي ما ندير.